جيمي عملت ايه؟ ما تخافيش يا استاذه نغم. انا قلت للاستاذ حلاوه اللي انت مش موجوده في الشقه اصلا. بجد؟ والله. يعني انت ما قلتلوش على حاجه؟ عيب عليك يا استاذه نغم، انا دريت على حضرتك. طب يا جيمي تعالى كده تعالى. كتر خيرك بجد، انا مبسوطه قوي ان انت ما فضحتنيش. وروح وانا هخليه يزودك في المرتب، وانا هبقى اديك فلوس على فكره. هروح وتزوديني في المرتب؟ وانت فاكره يا ست هانم دخول الحمام زي يخرجوا؟ يعني ايه يعني؟ بصراحه كده يا ست هانم، انا عملت الهلومه دي كلها عشان انا عيني عليكي. ايه يا جيمي اللي انت بتقوله ده؟ انت اتجننت ولا ايه؟ لو انت ناسيه افكرك، هو الواد اللي كان معاكي ده اجدع مني ولا ايه؟ عيب يا جيمي الكلام ده، انت شغال عندنا. شغاله عندك. انا شغاله عندك وسترت عليكي، بس انا بصراحه يا ست هانم معجب بيكي من زمان، وبصراحه عملت كل دوت عشان تديني الريق حتى، ولا انت شايفه ايه؟ اتربى يا جيمي. اتربى؟ بعد اذنك اطلع وانا هديك فلوس اللي انت عاوزها. انا مش عايز فلوس بصراحه كده يا ست هانم، انا عيني عليك. يا ابني عيب اللي انت بتقوله ده، عيب. عيب؟ الراجل اللي انت بتقول لحمه كتفك من خيره ده. دلوقتي بقى عيب. والراجل اللي كان معاه كده انت مالك وماله اللي كان معايا؟ ما قلت لك هديك اللي انت عايزه. لا انا مش عايز فلوس يا ست، انا عايزك ترضى عني بصراحه. بقول لك ايه يا جيمي، لو ما سكتش هخليه يرفدك. ترفديني ازاي يا ست هانم؟ اوعى تسيب ايدي يا حيوان. الحقني يا حلاوه. ايه يا جيمي اللي انت بتعمله ده يا كلب؟ والله ما عملت حاجه يا مستر حلاوه. انت بتضحك عليك. تضحك عليا؟ الحقني مديني. انت بتستغل ان انا تعبان وبتمسك ايد مراتي؟ والله هو ده جزاتي؟ انا مخليك دراع اليمين؟ دي بتتبلى عليا والله يا استاذ حلاوه، انا ما عملتلهاش اقسم بالله. بتبلى عليك؟ انا شفت كل حاجه بعيني. شفت هو بيمسك ايدي. شفت وانا غم حقك عليا ان انا دخلت اشكال زي دي بيتنا؟ ولا انت تطلع بره. طب انا عايز اقول لك على حاجه. سلم مفاتيح العربيه. اطلع بره يا حيوان. انا عايز اقول لك ان مراتك بتخونك يا مستر حلاوه. اطلع بره يا حيوان. انت بتبان عليا عشان خاطر عايز تمسك ايدي. اطلع بره. اوعى تفكر ان انا تعبان. لا ما تقلقش، الله غور في دايه. حقك عليا يا نغم، حقك عليا، انا دخلت اشكال زي دي بيتنا. تزعليش يا حبيبتي. لا يا حلاوه ولا يهمك، بس انا اتضايقت. شفت بيحط ايده عليا ازاي يا حلاوه؟ انا بحبك ومش عايزه اي حد تاني يلمسني غيرك. ربنا يخليكي ليا يا روحي.